بين عام 2010 و2011 هبطت مبيعات نوكيا بشكل هائل وفقدت أكثر من 90% من قيمتها السوقية. وخرج الرئيس التنفيذي في مؤتمر رسمي يبكي حرفيا ويقول إحنا سوينا كل شيء صح، ما أعرف ليش خسرنا. بعدها ب7 سنوات سمعنا عن السقوط المدوي لشركة تويز ار اس واللي أدى إلى إفلاسها. قبل لا تسأل إيش علاقة القصتين ببعض، خليني أقول لك إنه أنت شخصيا بتطيح في نفس الخطأ وقد يكون بشكل يومي. موضوع اليوم الغاية والوسيلة. في الحقيقة إنه شركة نوكيا زي أي شركة في العالم غايتها إنها تكون أفضل شركة في مجالها، ولكن في رأيي إنه السبب الرئيسي لسقوط الشركة هو تسليمها بإنه غايتها هذه ما يتم الوصول لها إلا عن طريق تصنيع المزيد من الجوالات، في حين غفلوا أن الوسيلة قد تكون عن طريق تطوير نظام التشغيل أو السوفت وير عشان ينافسوا أندرويد وآي أو إس اللي أكلوا السوق في تلك الفترة. نفس الفكرة بالنسبة لتويز ار اس، كانت غايتها انها تكون افضل محل العاب في العالم، واعتقدوا انه افضل طريقة هي عن طريق بناء المزيد والمزيد من المعارض والمحلات، وغفلوا عن جزئية الاي كوميرس او التجارة الالكترونية اللي كانت ممكن توصلهم بشكل اسرع وارخص. في الحقيقة بالرغم انه الكلام قد يبدو بديهي جدا، ولكنه خطأ تطيح فيه كثير من الشركات وحتى احنا في حياتنا الشخصية. لو اخذنا مثال اقرب لنا، اغلبنا طموحه انه يمتلك او يبني بيت. لو سألت شخص كيف تبني بيت حيعطيك كل التفاصيل اللي ممكن تتخيلها. اول شيء تختار ارض، بعدين تروح البنك الفلاني، وبعدين تروح المقاول الفلاني. لكن البيت هذا عبارة عن منتج نهائي او وسيلة، لكن ايش هي الغاية؟ اغلب الناس الرد ما حيكون حاضر عندهم، ولكن ممكن يقول لك الاستقرار. معليش، بس مين اللي قال انه الاستقرار يتم الوصول له عن طريق البيت؟ يعني لو فرضنا انك موظف وبنيت بيت جنب مقر عملك، صرت تطلع من البيت على مكتبك مباشرة، اعتقد انه هذا قمة الاستقرار. بعدين لسبب او لاخر تغير مقر عملك وصرت تضرب المشوار 3 ساعات يوميا من والى البيت، هل تعتقد انه هذا استقرار؟ ممكن واحد يقول لك لا مو استقرار بس عشان الاولاد. في احصائية تمت سنة 2007 من قبل مكتب احصاءات العمل في الولايات المتحدة الامريكية والتابع لوزارة العمل، وجدوا انه الفرد بعد 18 سنة يغير بيته كل 3 سنوات. في عام 2013 نفس المكتب سوى استقصاء على 40 مليون اسرة نقلت منازلها في نفس السنة، وجدوا انه تقريبا 30% نقلوا بسبب تغير حجم الاسرة، وتقريبا 20% نقلوا بسبب تغير مقر العمل، والغالبية العظمى لأسباب في البيت نفسه. في ناس ممكن تقول لك لا، الفكرة مو في الاستقرار ولا في الأولاد، كل الفكرة إني تعبت من الإيجار وأبى أحط أموالي في أصول أمتلكها في بيت باسمي. يصير أنت رؤيتك اقتصادية، تبى تحط أموالك في أصول. في مصطلح يعرفوه أغلب الاقتصاديين وهو البريزنت فاليو أو القيمة الحالية للعملة. بدون ما ندخل في التفاصيل، المبدأ بسيط جدا. لو عندك 10,000 ريال اليوم في يدك، وهذه 10,000 ريال تجيب لك حصان، بعد 10 سنوات ما حتجيب لك دجاجة، بعد 30 سنة يمكن ما تجيب لك تمرة. يعني باختصار قيمة المال في يدك اليوم غير قيمتها بكرة، وخذها مني هي دائما تقل. حتقول لي طيب يا أخي أنا اشتري الحصان اليوم، أقصد البيت، قبل لا يغلى بكرة. أقول لك صحيح لو تركت الفلوس في يدك، ولكن لو اشتريت ذهب مثلا، الذهب من السلع لو شفنا أدائها خلال 20 و30 سنة الماضية، بالرغم أنه هي تتذبذب ولكن هي دائما في ارتفاع. في حالة مثالنا هذا، البيت يعتبر من السلع الاستهلاكية بغض النظر عن جزئية الأرض أو العقار. سلعة استهلاكية يعني زي السيارة، ما حد بيشتري سيارة يستعملها لمدة 5 سنوات وبعدين يبيعها ويكون كسبان. حتى لو اشتريت بيت اليوم ب1,000,000 وبعد 20 سنة بعته ب2,000,000، مو شرط انك تكون كسبان، لأنه قيمة المال وقتها ممكن تكون أقل من نصف قيمتها اليوم. وهنا يجي دور دراسات الجدوى اللي تمكنك من حساب القيمة الحالية والمستقبلية لاستثمارك وأي مبالغ تحتاج أن أنت تضخها عشان تعرف بنهاية المطاف هل حتكون كسبان أو خسران. الحقيقة أن الموضوع ما هو دراسة جدوى ولا الفكرة منه انتقاد فكرة بناء أو امتلاك البيت، بالعكس في أشخاص قد تكون هذه الوسيلة هي أفضل طريقة للوصول لغايتهم، ولكن الفكرة الأساسية من الموضوع هي تحديد الغاية أولا، وبعدين ندور في الوسائل اللي ممكن توصلنا لهذه الغاية ونتأكد أنه هذه الوسيلة فعلا حتحقق غايتنا. مو بس كده، احنا لازم نحط الغاية دائما في بالنا حتى وإحنا بننفذ قرارنا أو مشروعنا، لأنه أحيانا مع زحمة الحياة والتركيز في التفاصيل الصغيرة نبدأ نحيد عن غايتنا زي ما صار مع الشركتين. إذا عجبك الموضوع لا تنسى تسوي لايك، إذا ما عجبك ديسلايك، وإذا مستغرب ليش بقول لك تسوي ديسلايك، يبغالك تشوف الحلقة الأولى عن الرأي الآخر. أخوكم إبراهيم السيد.